اهدا اهدا. اهدا اهدا. شنو هو العلف ليه؟ السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. شكرا على ال support ديالكم، على les likes، شكرا بزاف التفاعل ديالكم، وتنقول مرحبا للناس اللي التحقوا بالقناة، شكرا بزاف لكم، شكرا على الثقة اللي تضعوا فينا. اليوم ان شاء الله جينا عند الاخ زهير نبارطاجيو معكم ان شاء الله كلشي الاعلاف، ونبارطاجيو معكم السلعة اللي كاينه واللي بقات وكيفاش غادي عملية البيع عنده. تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله. شوف السلعة، تبارك الله. تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله. السلعة متنوعة مخلطة ما بين غليظ ورقيق moyen. اللي بغى شي حاجة يتواصلوا مع الإخوان ديالنا. انا راه خليتها لكم في الفيديو اللي فات ونخليها لكم حتى في هذا الفيديو هذا، باقي نبارطاجي معكم جميع التفاصيل ان شاء الله. كما قلت لكم في الفيديوهات القدام، راه الاخوان لا العربي ولا زهير ما يخصوش لكم خاطركم، تواصلوا معاهم. انا نخلي لكم عاوتاني الرقم ديالهم هنايا ان شاء الله، تواصلوا معاهم، كلشي خير موجود تبارك الله. هانا شوف هذا طلق عندنا زينو، شوف هاد الدرع تبارك الله، طلق عندنا زينو، شوف تبارك الله ما شاء الله. بالنسبة كما قلت لكم راه ما يخسروش لكم الخاطر، ويجيو مرحبا ولا تواصلوا معاهم، راه تيوصلوا السلعة اللي خاصو شي حاجة راه يوصلوا ليه حتى المدينة اللي فيها هو، مع خدمة التوصيل يصيفطوا لكم في الكار، لا العقيقة ان شاء الله ولا الاضاحي، توصلكم ان شاء الله. ومرحبا والف مرحبا. بالنسبة للاخوان السلعة ديال 2500 درهم باقيين فيها شي حاجة قليله، كاع اللي مطبوعة في الاحمر دارها بحال داك الاحمر هذاك ب 2500، كاينين الاخرين راهما لهيه. المهم اللي مطبوعة بالاحمر راه ب 2500 درهم. واللي خصو شي حاجة يتواصل مع الاخ زهير، راه هي النمرة ديالها تكون ان شاء الله في هذا الفيديو عاوتاني. مرحبا بالجميع. زعما تبان لكم شي طبعه حمراء في سميتو في هاد الحواله اللي كاينين هنا ولا الخرفان هادو راه 2500 درهم. ومرحبا بالجميع. ها واحد اخر تا هو 2500 درهم، كسيبه قريبه من هاد الطبيعة هادي تبارك الله، اخيرا ربي تبارك الله ما شاء الله.